على الباب 6، على الباب 6 غادي ندخلو عليه وغادي نشوف باش نشوفو حتى هو كيفاش. هذا هو الباب 6، راه هذا الباب يعني هو راه هانتوما شفتوه، راه من هنا دخل البحر حتى لهنا، هانتوما كتشوفوا يعني. وكاين هاد كما قلنا لكم باش نشوفوه من هاد الجهة أخرى، يعني أنه هاد ال passage ديالو، ها العود ديالو فين تجمع هنا، لأنه صافي خرب هذاك ال passage ودخل ورون كل شيء الدنيا هنا. وكيفاش كتشوفوا أنهم هادوك اللي قلنا لكم دوك les parasols ديال الهنود الحمر ديالها فين وصلوا، يعني لأن هنا ما فيش اوتيلات باش كانوا كيديروهم اللوتيلات في المجال ديالهم. دابا راه وصلوهم للباب 6 تقريبا. هذا هي اش كاين. وكما شفنا راه شفنا الواد، هذا الواد هذا اللي شفناه راه كيبان لكم من هنا، ما بغيناش كيبان لكم من هنا الباب، انه الباب ديال الواد. وها الواد الروين اللي داير راه ردها ليها البحر كما قلنا لكم، كما شفنا من قبل، يعني كاع المزابيل وهذاك الحجار اللي جاي وداير وكذا، وهو راه شفناه قبيلة هي. راه غادي نمشي نديرو عليه واحد الاطلاله قليله، لان شفت فيه شي ناس هما كيقلبوا مساكن على شي حاجة اللي ممكن تبقى تما او هذا الى اخره. وغادي تشوفوه هاد الواد هذا حدا الباب 6 كما قلنا، ها هو كيبان لكم الواد حدا الباب 6 كيفاش انه تا هو راه غرق، راه ماشي هكا داير الواد، لا ماشي هكا، حتى هو راه تخليه الرملة وتخليه هذا. دابا راه قربنا للمارينا، ها شفتو لكم مارينا لهيه، مارينا شفتو لكم مارينا باش تكون. ها هي دابا مارينا راه حدانا، ها هي مارينا، ها اكادير وفلا، ها مارينا، ها البحر، ها كما قلنا لكم راه هايج. ها حنا غاديين عندو او كما قلنا راه صورنا لكم دوك المزابل اللي دخل الواد وتما وحبسهم. هذا البحر زاد هو تا دخل تسد على الواد. البحر راه طلع كما وريناكم تسد على الواد. اذا دابا راه ما بقى والو، بقى الباب 5 و4 و3 و2 و1 راه هما صافي. هذوك راه كاينين عند مارينا لهيه، راه ها المزابيل اللي قلنا يعني انه جابهم الواد وردهم البحر، ها الواد وردهم البحر. ها انتم تشوفوا ها واحد التراكتور جاية دايزه حدايا التراكتور باش يقادو. غادي تشوفوا دابا شنو هادوك المراقبين. ما بقاش البحر، بقى غير شوية هذا. واخا تسمعوا راه باب 6 هو ال national عندنا هنا، يعني المحلي اللي كيدخل فيه الجمهور الاكاديري والمصطفون اللي ما عندهمش القدرة على les grands hôtels. دابا إشكالية غادي توقع على هذا الأساس. واش هاد المزابيل غادي يبقاو هكايا؟ لا، غيخصهم كما قلنا واحد الميزانية ديال شي 20 مليار درهم باش نأهلوا البحر، لأن البحر طلع علينا وخسر لينا هادشي هذا ما داش في راسو. لا استفزيتو البحر، استفزيتو الاطلس، وراه حتى هذا سميتو المحيط الاطلسي. استفزيتو الاطلس الكبير والاطلس الصغير والاطلس المتوسط والريف، استفزيتوهم بالزلازل الاصطناعيه، وراه لابد البحر غيجاوب وغيدير حقه في هذاك الشيء. راه هو دار حقه وما باقيش غادي تنزلوه. شوفوا كي ديروا ليه، كي ديروا وسعوا وسعوا، حيدوا حيدوا هادشي هذا اللي بنيتو هنا، ووسعوا البحر لداخل. راه هو بغى اتساع، بغى اتساع، راه ما غاديش يسمح لكم، ما غاديش يسمح لكم. ولا الا قديتو ديروا واحد الحائط هنا، حائط برلين بينكم وبينه، لان حائط برلين كتستهزئوا منه، لانه هو نمشيو باش تشوفوا. ايه يعني هذه ديال المراقبة، برج المراقبة ديال العوامه، غتشوفوه حتى هو راه قلبه ما خصو غيطيح، ولا هزوه حطوه ليه، ولا بنيو شي واحد اخر جديد. هذا غالوح بنيو شي واحد اخر جديد على هذاك الشارع اللي ديال. دابا حنا راه يمكن قربنا لجورينوي، حنا في جورينوي نيت. جورينوي، احنا هنا قربنا ليها. ومازال ماشي، راه ما وقفوش هذوك، هما مازال كما قلنا هنا، هما هنا، هذا كيبنيو فين يجلسوا المصطافين. يا ودي جمعوا راسكم طلعوا للجبال، ولا الجبال ما بغيتوهم، بغيتو الشمس ديال البحر. ولا لا بها هما فين كيبنيو، ها هما كيبنيو، مازال كيبنيو هنا، مازال كيبنيو هنا. باش نكونوا حنا بينا غير نعطيو الرأي العام، لأن حنا مهتمين بهذا الشيء هذا. البحر جزء من الفلاحة، جزء من الأرض، جزء من الحق في الأرض. باش تشوفوا دابا هذه ديال العوامة راه فاتها، ها فين كيطلع البحر دابا، ها فات هذه لا تصلح، ما بقاش صالحة لشي حاجة. ها انتم تشوفوا، ها هي شوفوا، ها هي البحر كيضرب فيها في هذا الوقت. وما الا جينا الوقت اخر راه ما كاينش، ما بقاش صالحه لشي حاجة، هذه ما بقاش صالحه. اذا هنا راه غتشوفوا، ها هي البحر طالع عليها، ها هو مازال كيضرب فيها هنا. اش من ساعة هادي اش كيضرب؟ مازال 9:48، 9:48، مازال البحر هائج. هو راه ما بقاش، هو هائج دائم الهيجان، راه دائم الهيجان. باش تعرفوا هادو، ها هو طلع غيفوتني، راه غيفوتني، ها هو فاتني، زيد، ها هو طلع من هادي صافي. هادي راه دروك طيح، انا بقى ليها والو، هادي طيحه، داروا ليها السياج باش ما يدخلوا ليها الناس، غيتصحابهم واش اللعب حتى يطيح شي واحد. المهم نفس الشيء كما قلنا، هذاك الباب الاخر لهيه. دابا هنا دار واحد الاشكالية خطيرة جدا باش تعرفوها، يعني انه طلع كلشي الرملة دابا راه خاص الناس يكونوا حدا الحيط. راه بغيتي تدوز الحيط، عرفتي شحال خاصك الحيط، هادشي الفايت. شوفوا غير هادي فين كاينه، راه البحر كيكونوا عليه الرملة فين. دابا راه ما يمكنش، قلنا لكم طلع، راه ماشي هنا كنكذبوا ولا هنا كنتخيلوا ولا هنا الوهم، الا علميا طلع، وهي القوة ديال الزلزال. والتحركات ديالها والهزات ديالها مازال مراسي الاطلس الكبير. وقلنا لكم راه حول العالم، باش نكونوا واضحين. ملي كنقولوا حولوا العالم راه ماشي كنحلموا، راه الاطلس الكبير مع الصغير والمتوسط وزيد عليه الريف، راهم جزء من أعمدة العالم ديال الكرة الأرضية. يعني هما اللي كيرصيو الكرة الأرضية. شوف ها هو العواد، جمعوه، جمعوا العواد ديالكم. دابا هنا ما بقاش ال passage، غيكون اللي بغى يعوم غادي يدخل يحط حوايجو هنا ويمشي يعوم. وهذا الباب 4 ها هو كتشوفوه، ملي شفتو 4 راه ماشي ما بقى والو، يعني ان هنا ما بقاش فيه. ها هو هذا الشيء ديال ال passage، ها هما هنا راه جمعهم، راه ما فيش هذا الشيء هذا، راه هكايا هكايا، راه الرملة صافي راه طلعات لهنا، طلع لهنا، وراه قلص هو شد المساحة ديالو اللي ممكن دارت ليه طبيعيا. هذا ديال الاطلس. باش ملي كنقولوا لكم زلزال الاطلس اصطناعي، لانكم قلنا لكم هادو استفزيتو les roches، وملي تكونوا تستفزوا les roches راه ماشي بحال الحشرات وماشي بحال النباتات ولا حتى الحيوانات، لا la roche c'est quelque chose، c'est de l'équilibre، c'est de la gravité، c'est de la loi de la gravitation universelle. راه ماشي اللعب، هي راه ماشي اللعب، هي راه نيوتن مع التفاحة وداك الشيء اللي زاد عليها غاليلي واخرين وكذا الى اخره وما الى ذلك. صافي c'est fini pour l'ancien monde. حنا في واحد le nouveau monde. منين؟ من la nature. واللي تنقولوا من la nature بمعنى من القوى، من واحد مجموعة القوى العامة اللي كتطبق حتى على المجتمع. اش ايوا يلا. شتي القوة ديال الحيوانات راه خطيرة، ولكن خصك تكون تعرف تتكلم معاهم. هادو دابا راه كيديروا فضيحة هنا في هاد البحر هذا. شحال من خطرة واحد النصرانية، واحد ولا ما نسيت النصرانية، واحد touriste راها شرمدوها. هادشي راه والو، وتيتكلموا راه وقف واحد هذاك الباب راه بغيت نصورو راه والو، راه ما يمكنش. واخا مزيان حتى هاد l'accès très bon. قلنا لكم هادشي هذا القوة. ها انتم تشوفوا راه البحر ما كيطلع حتى لهنا، ها هو البحر ما كيطلع حتى لهنا، ها هو هنا، ها التفزيقه ديالو هنا ما كيطلع، وغادي يطلع وغير يزيد يطلع. راه مازال هادو غير الهزات، والهزات ديالو حتى تتشد الارض l'équilibre، يعني الكره الارضية تشد التوازن ديالها. راه l'équilibre مع دوك الانفجارات اللي وقعوا في الاطلس الكبير، راه هي زعزعات le monde. ملي تنقول زعزعات le monde راه physiquement et astrophysiquement. باش نكون واضحين، ماشي بالوهم كما يعتقد البعض، لانه هو جاهل للعلم. لا، حنا قرينا العلم، عندنا زهر قريناه في الادبيات ديالو الاولى في la classe، وفي التوسعة شيئا ما في l'université، وفي التوسعة في les bouquins ديال العلماء ديال الطبيعة في علاقة ذلك بالمجتمع. من طبيعة الحال المجتمع والقوى اللي كتحرك المجتمع. اذا اللي قلنا حنا هاك جوج، ها هو وصلنا لجوج، نكون واضحين، c'est la même chose، ها هو جوج نفس الشيء، باش ما يقول لكم لا لا راه غير تما راه غير هنا. غنمشيو نديرو واحد الدورة هنا شويه، الربيع هنا c'est la nature، la nature كدير هي ما عندهاش اشكال. ها هي البحر راه سقاها، واخا البحر هو حامض وهذا الحموضيه ديالو الدنيا هاني. ها هو الربيع، ها هو الربيع فهذا ديال اكادير، يعني مارينا دابا ها هي حدانا بلا ما نجبدوها، حنا جينا عندها باش نشوفو. راه بقى باب واحد ليه بلا ما نمشيو ليه، راه عرفتو باب واحد هو مارينا، راه حنا مارينا ها هي، وها كلشي هنا راه دايز فيه البحر، ما يقول لك حتى شي واحد شي حاجه. ها هي، ها هو، وغنمشيو لهذاك البرج اللي واقف لهيه، راه لا معنى له، ما بقاش عنده شي معنى لانه c'est fini. مارينا هنا راه دابا البحر كله غطيناه سوس من تاليوين البارح، من تاليوين تال اكادير، يعني تال ملول هو البداية ديال اكادير، و اليوم غطينا الساحل ديال اكادير من الباب 25 حدا القصر حتى المارينا ومن les hôtels وهذا. وهانتوما تشوفوا ها اكادير وفلا، ها الجبال هذا، ها les hôtels وهذا les hôtels هكايا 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 حتى القصر. ها غادي نشوفوه هاد الاولى هذه حتى هي راها ما بقات لها معنى لان البحر فاتها وكيفوتها، فاتها بزاف ماشي غير شويه، فاتها حتى الحيط، راه كيطلع حتى الحيط. دابا الليل راه كنسمعو في الدار في حي الفرح كنسمعو هايج، وقلت خصني نشوف هاد البحر، جيت نشوف البحر بعد ما شفت السهل وشفت الواد ديال سوس وشفت كيفاش البحر طلع من السطح، ولكن كنقول لكم راه طلع هو من الجوف، المياه الجوفية طلع لها البحر، والحياة ديال أركان مهددة من طبيعة الحال، والحياة كلها في السهل مهددة. والسهل راه كما قلنا لكم الحوض ديالو 5000 كيلومتر مربع، وما تعنيه 5000 كيلومتر مربع من الأراضي الصالحة للزراعة، وكيفاش أنه الفرشة المائية إلى ما كاينش أشنو هذاك الشيء الكارثة كيفاش. وهنا كما قلنا ها البحر هذه راه تجاوزها وهلي فين كما قلت لكم راه انا كان نتلف. واش حنا دابا هنا مع هذا الصباح مع الجزر ولا مع المد؟ واش المد بالليل ولا الجزر بالليل؟ البحر هو كيجاوب بالقوة ديالو، غيرتو ليه القوة في الأطلس اللي شداه، لأنه راه ما منفصلش عن الأطلس البحر. الناس اللي ما كيعرفوش هاد الشيء هذا ديال الجغرافيا الفيزيائية والجغرافية كذا اللي هي هكايا طبيعية، راه المحيط الأطلسي الامتدادات ديالو حتى لطوبقال، حتى لقمة طوبقال. حنا دابا في النقطة الصفر. بالنسبة للساحل في النقطة 0 حتى لتوبقال في النقطة 4165 متر. اذا هنا راه ما منفصلش، وإلا دخلنا بزاف للداخل غنلقاو les fosses، غنلقاو الاعماق حتى هي كاين فيه يمكن اعتقد ما بين 4000 حتى 12000 ولا اكثر، لا ما عرفتش بالضبط هذه النقطة هذه، ولكن هي هكاك approximatif. وتحية لكم جميعا. والبحر طلع طلع وما غاديش ينزل.